صحة شريبتكم، صحة شريبتكم. رجعت لكم اليوم باش نعملوا الحشوات نتاعنا نتاع ال mignardises. باهي، اول حاجة نحب نقولها لكم، ال mignardises نتاعكم dès que تكملوه تحطوه في حاجة hermétique، تسكروا عليها باش ما ياخذش الندوة نتاع l'environnement نتاعكم، وهكاكا يكون نظيف ويدوم لكم برشا حتى كان ما تعبيوش بالوقت. باهي، هنايا انا باش نقول لكم شنو عملت. هنايا عندي ال praliné noisette وعندي ال praliné pistache. praliné pistache تلقاوه في les vidéos عندي تبع جاتو. هنا قصيت الفستق وباش نزينو مع بعضنا ونشوفوا شنو اللي باش نعملو. وعندي زاده ال pâte نتاع الشوكولا، pâte à tartiner، زاده نجمو نحشيو بها. هنايا باش نعمل الاولانية نتاع ال noisette، ما نعبيوش برشا برشا لين يفيض، نخليوها هكايا. وباش ناخذ ال noisette ونزين بها. هوني باش ناخذ، شوفوا لهنا عندي الجلوكوز، باش ناخذ ال noisette نتاعي. اول حاجة هنا لبسنا les gants باش ما يبداوش يتلبط في يدينا. bien sûr ال noisette نتاعنا محمرة ونزينو بها. هكاكا الجلوكوز يعطينا اكل لقه المزيانه في كعبه ال noisette، وتبدا الكعبة نتاعنا شبابه. هوني راهو نتوما واش تحبوا، الزينة اللي تحبوها وتشتهوها تنجموا تعملوها. voilà هكا. وعندنا زاده نحطوا عليها مثلا هكا feuille d'or، bien sûr نعملوهم بالملقاط هكاكا تبدا الخدمة نتاعنا نظيفة. تو مثلا هذيا اللي بال pistache، باش نجي ال praliné نتاعنا ما يلزموش يكون جاري برشا. هذيا اللي بال pistache، شوف باش نحط هكا، وباش ناخذ الجلوكوز نتاعي باش نمرغدهم بالكدا بالكدا في الجلوكوز هكا باش يتلموا ويوليو كعبوره واحدة. voilà كان حسيتوها مليانة برشا ما تحطوش برشا. وهذه باش نعملها بال pâte à tartiner chocolat. هوني تنجموا تحطوا اللي نتوما تحبوا عليه، راهو ما كومش ملزومين باش تعملوا ال praliné noisette ولا ال praliné pistache، اللي عندكم تنجموا تخدموا به. وهذه par contre باش نحط لها اكثر بوفريوه. وهنايا باش نحط عليها الورد الشايح. كما قلت لكم راهو تزينوا كيما انتوما تحبوا وتشتهوا. شوية وصعبين راهو الزينة تحب. هنايا خاطر حطيت لها برشا جلوكوز زلقوا. Voilà. ونحطهم في les cassettes numéro 5 باش يبداو محفوظين ومزيانين. سوجة يا الحمام فوق الكاف العالية، على زرقة الوشام بنت العرش الغالية، كي لبسة السفساري طالعت فوق الكاف العالي، وتنادي يا خالي هاك الزين الغالية يا وسجى الحمام فوق. باهي نوريكم كيفاش خدمت المشموم نتاع ال mignardises. خذينا هذيا هنايا انا عملت pâte نتاع noisettes. Pâte noisettes هذيا مخدومة بالعطرشيه والسكر محور اكاهو، ماهيش بالسكر، ماهيش بالسكر spécial. هنايا باش ناخذ une boule نتاع البوفريوه هذيا باش تكون الكبر نتاعها 7 غرامات. باش نجي هنايا نرتب الكعبة نتاعي في الجناب، نرتبها مليح مليح، يعني يولي ما عادش عندي الخط هذا. Voilà هنايا الخدمة بلاش جواندوات، خاطر الجواندوات يتعبوا، و en même temps عندنا المنشفه نتاعنا اللي نمسحوا بها ايدينا. ناخذوا ال moule السيليكون اللي عملنا به ال mignardises، نستويو كعبتنا ونجي لهنا باش ندهنها بشوية جلوكوز. Bien sûr هنايا on préfère نخدموا على حاجة عالية. نقول لكم كيفاش. Voilà حاجة عالية ويابسه باش نحط هكا، وباش نبدا نرشق في الفستق نتاعي. هنايا تنجموا تعملوا الموديل اللي نتوما حاجتكم بيه. راهو انا اخترت اني باش نعمل كيما المشموم تاع الفستق اللي مستانسين بيه، اخترت اليوم باش نعملو في ال mignardises. حكاية وسع بال. هو علاش ال mignardises غالي ولا حلو en général؟ راهو الكثرة في الوقت نتاع الزينة راهو هو اللي ياخذ اكثر وقت. وهك نلصقوا كعباتنا مليح. Déjà نحنا حطينا اكل جلوكوز باش يعاوننا. وهنايا باش ناخذ طريف مسحه خفيفة من الجلوكوز. Voilà وباش نبدا نرشق في البندق نتاعي. هنايا البندق اللي عندي شنوي اك الصغير، الخدمة نتاعو اصعب واصعبين. Voilà نعمل ال tour نتاعي. هو كان جاء بالبندق الطويل راهي في ساعة على خاطر هذاك ساهل في الشدان، هذايا قد النتفه وتوحل في رشقانه. ونعمل الصف الثاني. راهو بالخدمة اليد تاخذ، اليد تستانس، يعني مش كيما واحد باش يعمل. كعبات الروح، كيما واحد مستانس يخدم في الخدمة هذيا ديما. وننزلوا على كعبتنا. وهذاك المشموم متاعنا. نتعداو للموديل اللي بعده. الموديل هذايا شوفوا باش نعمل مسحه ظريفة بال noisette، انظروا ماهيش برشا، شوية برك، مسحه خفيفة. انظروا لهنا بصبعي نرتبها، انظروا à peine ما نعدي عليها. voilà توا لهنا باش ناخذ الجلوكوز نتاعي، باش نعمل مسحه خفيفة زاده بالجلوكوز. OK، وباش ناخذو الفستق وباش نرصوه هكا على طول الدورة متاع الكعبة متاعنا. انظروا لها كيفاش نعمله. ندوروا على كبر على دورة ال mignardise متاعنا. وهنايا باش نجي في الصفة الثانية كيف كيف نعمل ما بين كل كعبة وكعبة، نعمل كعبة ما بين كل كعبة وكعبة نعمل كعبة باش تعطينا شكل متاع وردة. voilà هذايا الشكل متاعنا الثاني. شوفوا البنات، هذا laque spécial chocolat، spécial حلو، spécial يعني فاكهة. هذا يعطي اللقه للحاجة اللي انا نحب نعملها. مثلا في عوض لهنا باش نحط الجلوكوز ويقعد يتلبط معايا، باش ناخذ ال laque وباش نفشفش هكا. اغزروا الكعبة كيفاش تولي اطلق، او الفرق ريتو فما فرق بين هذه وهذه. تو هذه يا زاده باش نعملها هكا، كعبتنا توا ولات اطلق ومزيان. voilà حتى على البندق زاده باش نعمل باش يعطينا لقه للحلو نتاعنا. voilà نكمل les modèles نتاعي ونرجع لكم في ال présentation finale. Voilà البنات، كملنا les mignardises نتاعنا. هنايا اكل الكعابه اللي عملناهم بال pignon بالمشامم، هنايا عملتهم بالسكر كافيار وحطيت عليهم pétales de rose، زينت بهم. وهذوكما نتاعنا اللي عملناهم مع بعضنا ووريتكم كيفاش يتقادوا. اغزروا هنايا اكل لقه نتاع ال laque alimentaire، راهو c'est un laque spécial لل pâtisserie، ما تخافوش منه، كان موجود bien sûr عندكم و sinon ماهوش لازم، mais راهو c'est un laque alimentaire، راهو يخدموا به الشوكولا وكل شيء. Voilà هنا وريتكم مجموعة صغيرة من mignardises. حبيت نقول لكم اللي هو راهو ماهوش صعيب برشا، راهو ساهل، و sauf que ياخذ شوية وقت تركيز في ال décoration تاعه. وهنا كيما انا ديما نقول لكم انتوما وافكاركم وانتم وشنو تحبوا تعملوا في ال mignardises نتاعكم ولا في الحلو، وشنو اللي تحبوا تزينوا. Voilà، ما تنساوش باش تشتركوا في القناة كانكم جدد، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، حطوا j'aime، وان شاء الله يا ربي نكمل معاكم برشا حلو اخر الرمضان. والسلام عليكم، حلو اخر للعيد، والسلام عليكم ورحمة الله.